Salut la famille، عائلتي الزوينه، الناس اللي كاين عندي في القناه، كل ما كيشاهد الفيديو، كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، كنتمنى نكون في حسن الظن تاعكم. واللي اول مرة كيشاهد قناة نعمان ام لينا، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا في القناة ديالي. المهم شوفوا، ما نكثرش عليكم في التقديميه، جيت نشارك معكم هذا الروتين. ما كاين غير الطاقة marche، هذا الروتين هذا كله تحفيز والطاقة الايجابية. هنايا البنات، العمات، الخالات، كل ما كيشاهد les vidéos وحتى الدراري، حيت اصلا راه قلت لكم اليوتيوب تاع كلشي. المهم ما نطولش عليكم في التقديميه. هنايا هبطات الشميشه، تحركات واحد شوية تاع الشميشه. هاد الايامات راه كاين غير تبارك الله الشتا، ما شاء الله، الله يجعل سيدي ربي يعطينا على قد النفع. واخا الصراحة حنا محتاجين هاد الشتيوه الصراحة في بلادنا، شحال هادي ما طاحت الشتا بحال هكايا. المهم ولكن الناس مساكن اللي تيكونوا في القرويات، طويل على القرويات، تيكونوا مساكن في الجبال وفي سميتو البوادي وهذا، مساكن الله يحسن العوانه، يكونوا مضرورين، ولكن ربي سبحانه وتعالى راه ما كيخلي حتى واحد. المهم هنايا ما باش نطول عليكم في التقديميه، هذا الروتين هذا كله تحفيز وكله طاقة ايجابية. ايوا هاد الروتينات هادو هما اللي كيعجبوكم الصراحه، كيعجبوكم نشارك معكم، كيعجبوكم نشارك معكم الروتينات غير خفاف. المهم هنايا شوفوا، هنا راه بديت معكم هاد الفيديو، راه صراحة راه حيد داك التلميطه ديال بيت النعاس وحيدت المخدات، حيد صراحة كلشي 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 كلشي، حيت صافي راه دابا راه اليوم 10 ايام هادي باش سست. وانا ما نكذبش عليكم الصراحة ولات فيا واحد القاعدة خاسرة بزاف، راه ما نقدرش زعما كاين une fois كتكمل عندي 7 ايام خص كلشي اللي في بيت النعاس صافي نحيدو من à zéro يتصبن وندير حاجة جديدة. المهم شوفوا، ماشي شي حاجة جديده، شوفوا انا اصلا راه انسانه بسيطة وبسيطة اكثر ما كتوقعوا، يعني ماشي شي وحده اللي زعما كاين ميسوره ولا زعما كاين عندي كلشي اللي نقدر باش كل مرة نبقى نشري ونشري. هانتوما لاحظوا غير من اللبس ديالي، اغلبية اللبس تاعي ماشي كل مرة كنبقى نشري، داكشي اللي عندي كنلبسو. يعني انا كنشارك معكم الروتينات ديالي بلا زواق بلا نفاق، ما كنكلفش على راسي شي حاجة اللي هي غتخليني باش زعما كنكلف على راسي ونتحمس باش زعما كنشارك معكم الروتينات ديالي. كنشارك معكم البساطة ديالي، العفوية ديالي، ما كاينش يا خويا يا اختي لا زواق لا نفاق والله القسم. هنا كما كتشوفوا انايا دائما خصني مرة في السيمانه، انا كما قلت لكم عندي غير ايزار couvre-lit، داكشي عادي، ما عنديش شي واو، داكشي عادي، دويرتي صغيرة على قد الحال، بيت النعاس، صالون، تواليت عزكم الله، والدوش، كوزينه صغيرة. داك الكوزينة عندي انا غير ديال دخل واحد يخرج واحد، ما كاينش داكشي تاع يدخلوا جوج. المهم ما عليناش، صافي هنايا ولكن خصني مرة في السيمانة نحيد صافي كندوز كلشي. يعني شوفوا هذه راه ماشي شي تخميله نيت ديال باش نخرج بيت النعاس كامل ونبدا نسوس، هذه غير سميتو غير nettoyage عميق شوية، فهمتوا؟ عميق عميق. المهم قبلوا عليا راه كنهضر معكم داكشي اللي كاين، نقولوا كاينه وسكتوا. صافي هنايا حيت سميتو حيت الميت ديال المضربه تاع بيت النعاس ديالي، حيت المخدات ديالي، حيت couvre-lit، لحت كلشي في la machine. واصلا اليوم راه فايقه بكري، راه فقت شوية اليوم مع 9 تاع الصباح. ايوا ما نعاودش لكم هنايا، راه فراسكم هذا الروتين هذا راه بديتو لكم وعاود حبستو عاود تاني كملتو. لا يوريكم اش طرا ليا هنايا اليوم. المهم خليو هذاك الجمر راكد، ما عليناش، ما نشاركش معكم الطاقة السلبية، نعطيكم غير الطاقة الايجابية وما كاين غير الطاقة marche هنايا. المهم ما عليناش، صافي هنايا نط رميت سميتو طلميت رميت couvre-lit هو الاول في الماكينة، حيت الله كيقد ليا الماكينة د الصابون. couvre-lit تصبن، حيت هو الاول ودرت ليه التصبينه ديال التنشاف باش يخرج ناشف، حيت خفت لا طيح الشتا على غفلة. واصلا الجو ما كايناش ديك الشميشه نيت نيت، الجو ما بيني وبين حالو عقيل، فهمتوا؟ يعني خرجتو ناشف من الماكينة، خصو غير شوية تاع الشميشه تضربو ويشبع هوا. صافي هادشي اللي كاين. عاد من بعد درت المخدات ديالي ودرت ليزار ديال بيت النعاس ديال المضربه. ايوا جيت لهنايا المخد ديال الصالون هنايا راه نقاين، غير هاد سميتو الطلامط اللي طلامط ديال اللي كنجلسوا عليهم مع هاد الايام كنفطروا هنايا في الصالون كنريحوا فيه وداكشي. المهم ضروري شوفوا ضروري كيكونوا واحد شوية تاع les taches. صراحة راه طلعوا لي في راسي هاد الطلامط، بديت انا راه صافي صراحة اللون اللي فيهم attiré. انا من كنحماق على شي حاجة اسني هي الخضر ملكي، كنتسطى على الخضر ملكي والصفر. ايوا قولوا التسليم. ويلي راه كتسطى معاكم. دابا المشكلة عرفتي كيفاش كندير، راه ما كنكونش معوله بغيت نهضر معاكم ولا نعاود لكم شنو غيوقع. راه كان اول حاجة كنتعول عليها في الفيديو، اقسم بالله احبابي الا كنعول على ديك التقديميه اللي انا عوضتكم عليها تاع coucou la famille، هي اللي عوضتكم عليها. هذه مميزة كاينه عندي انايا خصيصيا، فيما تسمعوا شي فيديو قولوا هي جات، هي جات عاوتاني صبحت ولا. المهم هذيك لاصقه فيا بغيت نحيدها، حاولت نبدلها ولكن صافي يعني سرات مع الدم. كنكون بديت معكم غير التقديميه وكنبغي نعاود لكم بان هاني جيت غندير معكم واحد الروتين تحفيزي، تتلقى راسي كنهضر غادي وكنعوم في الهضرة. والله كنهضر معكم بحال كنهضر مع شي حد جالس حدايا. ايوا صافي هنايا غادي نحيد هاد الطليمطات هادو. سمعوا ولدي مسكين راه ضربوا ليا البرد، عرفتي راه ما شكيت عليكم ضربوا البرد ونيفو ما كاين غير نخن خن خن. ايوا صافي مع سميتو كانت هاد الايام الشتا ومع غسل هو وختو صافي صبحوا ليا الغد لي فيهم الرواح. ايوا صافي هي هذيك البنات، غنحيد هادوك هاد الطلميط هادو هما اللي غنصبن المخدات، ما غنصبنهمش باقي نقيين اصلا، كنحيدهم كنجمعهم في واحد القنيطه من مورا الفطور، وكل واحد كيشد الداريه وكنبقاو جالسين كنتفرجوا. ايوا صافي هنايا حبوبات تاعي، كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، كنتمنى دائما نكون في حسن الظن تاعكم. واللي اول مرة كيشاهد قناة نعمان ام لينا كنقول لكم مرحبا بكم، ما تنساوش ديروا ليا واحد abonné. الناس اللي اول مرة كيدخلوا عندي ما تنساوش ديروا ليا اشتراك، تفاعل على الجرس، وشي abonné وشي commentaire يكون زوين. والناس اللي كاين عندي في القناة كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم ليا، شكرا على الحب ديالكم ليا، شكرا بزاف على الناس اللي كيدخلوا عندي جداد، كنقول لكم مرحبا بكم. ايوا المهم بعد من غادي نجمع هاد الروينه هادي، عندها كيتسحب لكم اشتركت معكم فيديو زعما كاين هادشي اللي كاين فيه. لا يوريكم ماشي هادشي اللي كاين فيه. راه المشكلة راه كيما قلت لكم راه ما يمكنليش نشارك معكم. وتخيلوا دابا نتوما انايا غادي نسوس هذاك بيت النعاس، راه غير ساليت بلاصتي، شطبت الزربيه، مسحت هذوك الشريجمات، دوزت عليهم واحد شي شوية واحد الزويف تندير فيه واحد شي تاع جافيل، كنمسح دوك الشريجمات ديال بيت النعاس. عاد بلاصة بنتي غير هذاك بيت النعاس دا ليا ساعة المكانة. عاد عاوتاني نجي هنا الصالون، راه غنشاركو معكم حتى لواحد الحد وغادي نحبسو وغنشاركو في فيديو الاخر. باقي عندي فيديو اخر غادي نلوحو ليه يقبدا ليه في ليه الله اعلم. قال لك اللي سمعني كنقول ليه هنا ليه هنا، يقول مسكينه طفراطو. حكنا بيدوكان هناك اي احكنا بيدوكان اردوكان. المهم ما عليناش، هادي راه الناس شلح ولا يفهموها. المهم هنايا عطيكم نقول لكم واحد الحاجة، اقسم بالله تجات لي الهستيريا دابا تاع الضحك، جاتني الهستيريا تاع الضحك. كنلقى راسي كنقول وقيلا راه تسطيت انا ولا هترت، وليت كنهضر بحال كنهضر معاكم بحال زعما راه كاينين حدايا مجمعة معاكم. المهم غنوصل معاكم هنايا واحد الجميعه نوصل واحد القد وغادي ندير stop، صافي سالينا، وغندخل نشارك معاكم واحد احسن عصير خديته. انا خديته الصراحة غير دايزه بحال هكا، كندير جوال سواح وانا ماشي ليالي في اليوتيوب، وانا نتلاقى واحد العصير لاحو واحد القناة لاحتو وعجبني الصراحة واحد شوية، وانا نقول بلاتي يا ناري بلاتي صبري على راسك، صبري على خبيزتك، بلاتي ندير les recherches. المهم دخلت باش نبحث عليه في جوجل واحد شوية، عاوتاني درت عليه البحث في اليوتيوب، وانا نلقى بزاف تاع الناس لايحينو واعر ديال الحامض والبنان، وديري فيه واحد الارزه، وعطي راه منعش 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 خطير، خصوصا الا درتي شي وريقه تاع النعناع. المهم غنبارطاجيه معكم، انا نستافد وانتم تستافدوا، نستافد بلاصة وانتم تستافدوا من بلاصة. صافي هنايا بعدا كي غنصبن الصراحة هذوك الطليمطات راه غنصبنهم ما غنفرشهمش. سالات الحفلة. فرشتهم كلشي هاد 10 ايام هادي تاع رمضان، يعني راه ما غاديش نفرشهم، ما تعولوش عليهم باقي تشوفوهم حتى نهار العواشر. المهم هنايا شوفوا عاوتاني هنا راه جيت ندوز واحد الشطيبه للدار باش نحيد بعدا كاين داك الزبل اللي تيكون في المريح، دوك تفرتت وداك الشيء كامل، ولكن التجفيفه ماشي هنا. راه غندوز باقي التجفيفه. صافي هادشي اللي كاين، ما تدوش عليا. كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، كنتمنى دائما نكون في حسن الظن تاعكم. عافاكم اخوتي، راه كنبغي دائما نفكركم في les likes، كثروا ليا في les likes. راه هاد الايام ما بقاش كديروا ليا في الصراحة المشاهدة ولات كتجيني ماشي ها عيانه، ما عندها باقي الاساس لا مربوح. المهم انا داكشي علاش كنحس بالاحباط، داكشي علاش ما بقيتش كنلوح لكم يوميا. ايوا اجي نشارك معكم العصير ديالي، يلا تعالي تعالي وانتي رافده بالي. هنا شوفوا عندي هنا جوج حامضات، ولكن راه ماشي اي حامض. والله البنات عرفتي ويلي كنقول ديك البنات، كنتفكر داك اللي قال لي البنات البنات البنات. انت كتقولي غير البنات، راه ما كيتفرجوش فيك غير البنات. المهم هنا عز رحمك الله ولدي. ايوا هنايا عندي هنا واحد جوج حامضات نيت تبارك الله، عرفتي كي تبارك الله كبار ودايرين. شديتهم حكيتهم، هذا راه القشور ديال الحامض. عاد الحامضه البنات غادي نقطعو هكا كريالات، وغادي وياك تخلي شي عظم طريف تاع شي عظم interdit حيت هيجيك مر. وعندي هنا 4 تاع المعلقة تاع سنيده، حيت اصلا راه الحامض كيبغي سنيده، حيت راه ايترو ونص تاع الماء. وهنايا راه هنا خصكم ديروا جوج بنانات، انا راه درت غير واحد البنانه وندمت، واصلا شاط ليا الغد ليه وعاود زدت ليه البنان وجا يا سلام. عندك حتى 4 البنانات ديري بنان، معليش هو البنان كيجو مفاهمين، هما لون واحد مفاهمين. هنا راه كنوريكم زعما كي راه حيدت العظام. المهم هنا حاولوا ركزوا على العظام، ما تخلو حتى شي عظم. صافي هنايا المهم انا في اللوف ان شاء الله غادي نبدا نعصر، غادي ندير غير قياس تاع الماء، ولكن في الاخر غادي نكمل ضروري ايترونس. عندكم تسمعوا ايترونس وتسحابكم غادي يجيكم داكشي مميز مع لا علاقة في الواقع، لا لا غادي يجيكم واعر زازلوز. المهم شوفوا من غادي نطحن كلشي هاد العناصر، غادي تخليهم تحطيه في الثلاجة. هادشي حاولوا ديروا قبل الفطور بشي نص ساعة د المكان هكاك، ولا ساعة ولا ساعتين ولا 3 سوايع. المهم ضروري ديك نص ساعة تكون، حيت من غادي نطحن هاد العناصر كاملين غادي نحطو في الثلاجة واحد نص ساعة د المكانة باش يطلقوا مع بعضياتهم. من غادي يطلقوا عاد غندير واحد الصفايه وغنصفيه مزيان من دوك القشور ديال الحامض، والمهم دوك اي حاجة. المهم غيتصفى وغادي يبان لك العصير بحال شارياه جايباه من شي شركة. المهم هادشي اللي كاين. انا اليوم بغيت نشارك معكم صراحة غير هاد العصير، وحيت كما قلت لكم بالنسبة للطبخ واي حاجة كنطيبها راه كنشاركها، ماشي ما كنشاركهاش ولكن كنبارطاجيها في بلاصة واحدة اخرى. هادشي اللي كاين. شكرا على الدعم ديالكم ليا، شكرا على الحب ديالكم ليا، وما تنساوش ليا les likes. ايوا هاد ال mixeur وقت ما كنطحن به الصراحة جاني غير cadeau، والله القسم الا وقت ما كنطحن به كنقول شكرا الله يرحم ليك الوالدين. والله جاني غير cadeau صراحة هناني. ديك مونيكس ولات كتجيني ثقيلة كبيرة بعقلها قدا شناهي. هو الصراحة كندير به كلشي، كندير به عصا، كندير به حلوة، كنضرب به la crème. يلا بسلام عليكم.